صارت هنا في فرنسا، واحد الطفلة هربت من الدار تاعهم و les parents تاعها سحتوها من الدار. قلت لها اختها روحي تسكني عندي، جات تسكن عندها. ما نعرفش شنو، واحد سمين بزاف يصح بكرشو عايش في ترك، ما عرفتش شكون هو. هيا سيدي عشت عندها واحد العام ونص. Ça fait pas longtemps. المرا كانت راقدة، نضت 4 الصباح، 4 الصباح، pardon. زينة، bonjour ma chérie، comment tu vas حبيبة؟ نضت على 4 الصباح، لقيت راجلها حشاك واختها، لقيتهم فوق ال canapé هاك. فهمت واش قاعدين يديروا؟ اي المرأة تشوكات كي عيطت la police، جاو داو garde à vue quelques heures، c'est tout. Après خرجوه، جا هز عليها الموس وقالها تخرجي انتي ولادك، خرجها هي وبنته وولده من الدار. خرج يعني même pas، مسكينة ما دات والو، ما دات والو من الدار، خرجت كاك عريانة هي ولادها كيما كاك. المهم دركا في ال foyer المرأة هذيك وراجلها واختها هم قاعدين في الدار ومديرين تيك توك، وفي التيك توك هذوك يخرجوا لها في قلبها، كل ساعة يديروا لها أغنية تاع حب تاع غرام ويبوسوا في بعضهم باش يهبلوا فيها. يو كيف ربي ما يغضبش علينا، يغضب علينا بالسيف. شوفوا واش قاعدين نسمع، شوفوا les histoires كيفاه ضربوا لهم ال compte تاعهم الاولى parce que بخص بهم باسم، بخص بهم، ومن بعد حلوا compte اخر تاع تيك توك، هم قاعدين يتبوسوا مع بعضهم كل يوم، يهبلوا في المرأة هذيك هي ولادها. والمشكل قاعدين في الدار تاعها، الدار تاعها اللي عمرتها هي وكلش، وهي مسكينة مطيشة في ال foyer هي ولادها. ونسمعوا غير العجب. Pardon، la vie est belle. Coucou ma chérie، ça va؟ هايا درك مش ندبة درك، c'est des trucs choquants، c'est pour ça ربي يغضب علينا، يغضب علينا، c'est normal. Ça va et toi؟ Je suis fatiguée اليوم. Yo سلام، que quoi، tu es malade ma pauvre؟ Ouais، je suis fatiguée. دواي يعيني البنات والدراري. ايش حنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم ربي يرحم اللي ماتوا مساكن، قلوبنا مع الاخرين هذوك اللي بقاو مساكن بلا ديور بلا والو مساكن. واش راح نديرو؟ معنا واش حنديرو؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، امين. والله كيما نهضر معاك، faut protéger، c'est sérieux. Tiens، عمبالكم هي دوك اللي يقتلها ال plus هي اختها. الراجل نقولوا كيما نقولوا الراجل خو الكلب، حاشا الرجال ضد عند كورة، parce que الراجل vraiment ما يديرهاش الشيء هذا، ما يديرش حاجة كيما هيك. بصح اختها، وكي جات تسقسي الجيران، قالوا لها جيران، قال لها tout le temps، tout le temps يروحوا la cave لتحت، يهبطوا la cave لتحت tout le temps. والطفل اللي ولداتو يماه وماتت، هي اسمع هذيك في سوريا هذيك، ها مسكين بال cordon تاعو خرجوه. والله ربي يرحمها. شفت c'est à lui de sortir normalement، mais هو خوفها، خوفها بالموس et tout ça، حب يضربها. و voilà، ما عرفتش كيفاه مسكينه ولا elle est sous le choc ولا ما علاباليش ولا كرهت الدار هذيك ولا حشمانه من les voisins باش تولي ولا حاجة كيما هاك، فهمتوا البنات؟ parce que اوه اوف، ما نقدرش حتى نتصور بلي اختي دير لي كيما هاك. راجل je m'en fous. انا نقول لكم صح، انا راجل ماني زايدة معاه، ماهوش خارج من كرش تاع يما معاه، je m'en fous. راح راح، je m'en fous، j'en ai rien à foutre. بصح اختك تشوفها، اختك هي اللي تخدم لك في الدماغ تاعك vraiment. Bonjour la plus belle، merci beaucoup شكري خويا، ميرسي. يصراو حوايج عجب في الدنيا دي، انا نقول لكم صح. Je suis bon، je suis choquée، oui، je suis choquée، mais bon، سمعت déjà des histoires comme ça. سمعت امهات داو الرجالة تاع بناتهم، سمعت البنات داو الرجالة تاع امهاتهم، سمعت بويان زوزو ببناتهم، سمعت خاوة زوزو بخواتاتهم. اوه، سمعت عجب، سمعت عجب. يا لطيف الطرف بينا، والله يلطف بينا ربي ان شاء الله. بيبا دخلة الشابة، comment tu vas شاوية بنت بلادي؟ يا وليدي الله محمد رسول الله، الدنيا راهي راحت فيها خلا، ما بقاش confiance خلا. Bonjour ma chérie، ça va؟ بقاش confiance، انا نقول لكم. ايه، تجيبو النار النار والبنزين حدا بعضهم et tout ça، وتبدا يتلاقاو في ال salle de bain، ومن بعد كش نهار يشوفها لابسه كاش بيجامه مشبوحه، وشوف تبدا des histoires كيما هكا، يتلاقاو في الكوزينة يتوشيو بعضهم وتبدا des histoires. C'est pas la première fois نسمع، c'est pas la première fois نسمع وحده دات اخو تاع راجلها خرج معاه ولا بنت خوها ولا وحده كيما هكا. C'est pas la première fois نسمع les histoires هادوما. ما بقاتش الاخوة ولا ما بقاتش ولا لا لا لا. وين دمك وين همك وين. يا مينا سلام حبي، comment tu vas عمري؟ اربي bonjour. هيا دوك خوك واختك ما بقيتيش تعطي فيها confiance، هاي يقولوا لي ربي درك في من حنا نعطيو confiance. كاري bonjour، جيف bonjour، tu vas bien؟ Ça va الحمد لله. Lilo bonjour، tu es malade ma chérie؟ Ouais، je suis fatiguée ma chérie، toi؟ جيف oui، c'est vrai. والله عندنا نخافو. خوك ما تعطيش في confiance، اختك ما تعطيش فيها confiance، هايا في من حنا نعطيو confiance؟ في من؟ الا من رحم الله، والله الا من رحم الله. Des fois تلقى واحد براني خلاه تلقى فيه رحمة ربي والله. شوفي la vidéo في la page، والله ça fait mal au cœur. في la page تاعك. Bon rétablissement ma belle. Bonne nuit. Mila, bonne nuit. Pourquoi Carrie؟ Pourquoi bonne nuit؟ من أي دولة أنت؟ احنا il est 11 heures. Je sais pas من وين دولة أنت. Je suis d'accord avec toi. Jeff. واش حنديرو؟ واش حنديرو؟ ما عرفتش. Carré، je me suis trompée. Ah d'accord. Bon، c'est pas grave. Non، parce que كاينين واحد يهضروا دول اخرين يهضروا معايا، donc monte en haut. لي mon premier commentaire. Attends. Bonjour ma chérie, le premier commentaire c'est bonjour. C'est tout, hein. شوفي la vidéo اللي في la page تاعي والله ça fait mal au cœur. D'accord, d'accord, دوك نشوفها. Prends soin de toi. Lilo, merci beaucoup ma chérie, c'est gentil. Jeff, Tudo, je suis de Grenoble. الدنيا مروية داخلة في بعضها الدار تاعي وانا ما قادرة ندير والو. Jeff, et toi t'es d'où؟ يا البنات شوفوا كي دارت لي prise de sang. شوفوا او تنحي 8 قراعي تاع دم، ما نعرفش حدير فيه 8 قراعي تاع دم. C'est pas grave, repose-toi. Merci. Anna, Anaïs, comment tu vas mon cœur? C'est quoi ça? Jeff, je fais une prise de sang. نحت لي 8 bouteilles هذوك الصغار هذوك. C'est pour faire plein d'analyses et tout. بصح يسحقوا الدم بزاف. قعرتني اقسم بالله قعرتني. شوف دخلت البرا à fond. الناس ربي يشفيك ويعافيك ان شاء الله. Les ménages peut attendre. Ah, j'ai pas le choix. قالت لها روح. جيف الله يشفيك ان شاء الله، امين ان شاء الله. Un petit cœur. دوك ندخل tout de suite نشوف la vidéo اللي عندك. ما قدرتش حتى نوض نطيب قهوة. الدوا تاعي مازلت مشربتوش. راح نشرب الدوا تاعي البنات. Je vais me forcer نروح نطيب شوية قهوة. ما نطيبش قهوة نشرب كاس تاع ما ونشرب الدوا تاعي moi. Après ندير bon café, merci beaucoup. Après ندير live نقعد شوية معاك parce que قلقانة هكا، قلقانة. Bon café, merci. هيا tout à l'heure البنات والدراري. دوك نشوف la vidéo تاعك tout de suite. Fais-moi monter s'il te plaît. عبد bisous Jeff. Attends tout à l'heure une demi-heure comme ça. J'ai une demi-heure comme ça. Allez tout à l'heure.